Bienvenue مرة في الأول. J'espère que vous allez bien. الساقي نهضر بتي بو comme d'habitude باركورك ولا l'actualité وكيضران تو سكي سيدي وكديال لابريس مي قبل هاد نكشم في l'actualité خلال غاشي يهضرن ماشي خلا لا ماجوريتي يعني لي كومونتير دي تاسن تكريتيكين قرني داير تكريتيكي راه من الليل. بريميرمون الغاشي قاس نانفيتي اذوالين الانترفيو نعبود دي بربر تلفزيون اذوالين العبد كالكان كي دوني على جياسكا يفكا دي لا جياسكا يفكا ياسيد دو كان ولا شي سنتا ولا شويدي لاني ليبوك ني سنتا وتسيني دارا كثرك تهضر تستقاد جياسكا كرون كلوب هكاكي تيري قيس اكزيستي دارا ميم با تزخو دارا ميم با سي اسمي لا جياسكا دونك كيلكان يدي فكاني لا جياسكا يخدمني لا جياسكا يصوضن لا جياسكا او سومي سيدي تيترين سيرتو راه ينتزوخو سيدي تيترين لا جياسكا ينتزوخو استسرد انت راك ديس فاهمين امك هاد الخدمه لا كرون كلوب انت راك ديس فاهمين امك هاد لا جياسكا راهو فريد زنتسا ماشي داكشي ناذنك ممكن يتمودو داراينا ميموت تسعي دارا غير راي وتسعي دارا ليدي وتسعي دارا لارغومون اي راه كريتيك اسك سي اون اوبليغاسيون l'Algérien il a قد يكريتيكي يق توجور هادي يكريتيكي دونك كنا انفيتاسيو احمد توالي مع الانترفيو نس دايقا وندين دوزيامون كاين لي بوين دي بويغ لي بوين كي مون ماركي دي بوين دي جبدا نهضر ونعاود في الشغل كيني لي بوين دي جبدا سي لي زانفراستركتور مثلا ما وقد يهضرن قرنا سي لا جياسكا الا قد دي كرون جوار الا لا جياسكا دي كرون لا جياسكا سي ان كرون كلوب لا جياسكا سي ان تري كرون كلوب بريميرمون دار لي زانفراستركتور ندير لوطيل عندها لي تيران عندها تونطرينين دي جون عندها ولاش شو قال كرون كلوب كيسم كرون كلوب سويدي تيتراكي دبون ويكيداكي ساعه كرون كلوب وساعه مالك نوتر شوز كرون كلوب ادي سان ريبريزونطون هذاك ولاش عندها التوط وساعه والو ريان دو تو ابيرو ولا شيء هكا دوزيامون نكوني نزرب بلي نخاق امي كلش نخاق كلش اون فو تو سويت تاكي نتيد في اللايك دونك تاكي نزرات سيزي لا بروف بلي نكوني نخاق عندها تفيقد بلي نكوني نخاق ونكونو نتا ريوسيارا ود حقيقه راه الحاجه الا قنرجو سوخي قايقوش كاني ورا نعوض والله من تتسالونس تريسبكتينا دقيقه هادي صبر دقيقه يهضر يزمير على يصطاد دون فات دون ان غالا امينه تتسالونس شويه تريسبكت تجي هذه يون اسين تدعقض وصبرنا دقيقه نمشي بغيت الصفر انا في وانا الصفر 3 سنين 4 سنين دونك اكو بيفيدامون ثلاثه وثلاثه تيكيون لي بوين في لي سيبورتور نكوني فغانا غار لا جياسكا كي فغانا غار لا جياسكا كي يقولوا كون كان كون لا جياسكا ذاكي كان لا جياسكا بارتو ثلا سورتو التيريتوار ناسيونال الي مونديال ثلاني كندا لاني امريكا والله العظيم ما لنا كراي مكسيك يوني مكسيكي دي شي كوموندي نخرج عاود ناسي جو مكسيكي تسيبورتي لا جياسكا يولان كي راه هضر نستعرف لان كي راه هضر فرونسي لان كي راه هضر لونغلي كل يوم كي هضر لا لونغ ماشي لا ليميت ماشي لا فرونتيير لا لونغ سي با اون فرونتيير راه غير فرقن كيفاش ما لوبجيكتيف ناديون ما يني غير تاتيرين ديال بون هي كي نهضر فلاس لي زانفورماسيون يقلان ما مكونوز ما يكتب ما نسيت سيبورتي ملاجياسكا كنت بغا نكتب متيد لي كومونتير كنت نتكسر لي كومونتير توكسن ماد لي زانسولت ماد يوتيوب ثني تكسن كاين سا مارونج لي كومونتير يعني زرا سي با سا les informations يقلان سي بور المومون ولاش شو ديفانا في لاكوب لا كاف ولاش لا ريبونس لا فاف بالك وسعنا لا كونيكسيون لا دوزيام شوز دراجي فانت لي ريمور كوم كو الدرجه دي رحنا درجه دي قيم بور المومون دراجي لوي ميم ينايكين كذا قيم
on zrara شغل قلنا الديفين dans une quinzaine de jours الديفين كلش عفو لي ديبار عفو تاع يقيمن. لا تروازيام شوز في ملال ايدي سوريان خيرا لي جوناس وساقي سورتو لي كاتيجوري اسبوار خير لي جون لان ميم ويذ السنه سوريان تنا كاتيجوري اسبوار سنيا ناسن دي كونترا بروفيسيونيل اي يقول يضرارا خير لا ويقول يضرارا يلا جياسك ديزيسبوار يستنين دي كونترا بروفيسيونيل بوندون 5 ans وقي ستاناكي يلا جياسكا ستاناكي الفوتبول دي تيزيوزو ستاناكي الفوتبول دي لاكابيلي سي كازكا ادسن لي جونا ذمنونا سنين فوالا زيانتيك فينالمون ما نلعب نبض جونيور نبض كادي نسعى اون شونس ميم سي تمشطوح دون تو لي كلوب دو موند تمشطوح لا شونس مي فوا لا سيزير نسعى لا شونس انا وضع نلعب سينيور على جياسكا دايقا وندير هاكي قمت ذي لهنا ونميقر بروشان.